السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا ديما على خير. هذا الفيديو البنات غادي يكون خاص ب tour في la chambre à coucher. كيف ما وعدتكم في الاول انني ان شاء الله ملي غادي نبدا نفرش الدار غادي نتقاسم معكم ان شاء الله الفراش، وغادي نتقاسم معكم داكشي ديال ال décoration اللي غادي ندير فيها. donc هذا الفيديو غادي نديرو فيه tour في la chambre à coucher. من بعد ما جاو الناس ديال كيتايا وركبوا لي la chambre. donc خليكم معايا، وإلا عجبكم bien sûr المحتوى ديما خليو لي like. بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركتش معايا اشتركوا معايا في القناة. donc هنا كي كتشوفوا راني يلاه بديت كنقاد في بيت النعاس، وقلت نشارك معكم تشوفوا الشكل ديالو مور ما ركبوه لي الناس ديال كيتايا. هذا كنا خديناه من كيتايا، لا ال matelas ولا la chambre entière. نتوما في هاد les deux chevets وهاد la commode اختاريت نديرها هنا باش تخلي لي شوية ديال الاتساع. راني مازال مرونة، عاد غنبدا نستف الحوايج لحقاش البارح عاد رحلنا. donc خليكم معايا غادي نتشاطر معكم les étapes ديال وانا كنقاد زعما la chambre à coucher وانا كن organiser ها باش نوريكم l'organisation اللي درت فيها. لا بالنسبة للحوايج les organisateurs aussi اللي شريت داك la grosse commode باش نجمع فيها داك الحويجات اللي كيكونوا صغار بحال les chaussettes و les sous-vêtements. donc خليكم معايا. يلا البنات دابا راني ساليت التستاف، غادي نوريكم la chambre كي قاديتها. غادي ندير معكم دابا tour في la chambre كاملة باش تشوفوها كي جات، ومن بعد غادي نرجع داك الساعات عاد نقول لكم كل حاجة منين شريتها وكل حاجة منين خديتها. donc نخليكم مع الفيديو بعدا باش نديرو une tournée في la chambre ونرجع معكم بلاتي شوية. alors هنا البنات نبدا معكم كل حاجة نقول لكم منين خديتها. بالنسبة la chambre à coucher كي قلت لكم راني خديتها من كيتايا كاملة، فيها le lit بال matelas بال sommier ب les deux chevets وبال commode. طلعت صراحة الله غزاله. ما نويتهاش غتماريا لي هكا مع la chambre، ولكن خدينا بعين الاعتبار، حيت كنا واخدينها avant، خدينا بعين الاعتبار الالوان اللي فيها، باش هكا ملي كنا كنصلحو درنا le parquet مع اللون اللي غادي يتماشى لي مع اللون ديال le lit، ديال l'ensemble ديال la chambre à coucher، ال couleur اللي اختارينا également في الحيوط. بالنسبة لهذا الابيض اللي درناه هنايا، الظهر، le mur اللي كاين في الظهر ديال tête de lit، هذا كنت اختاريت كي قلت لكم، اختاريت فيروز gold ال gris، mais خرج لي حيت كيجي مخلط بالذهبي، donc خرج لي في هذا اللون هذا اللي هو un vert militaire ولا un vert kaki، وجاني متمريه صراحة الله مع ال tête de lit. واقيلا كون خديت ال gris ما كانش غادي يبين لي ال tête de lit. donc ال couvre-lit انا خديتهم عند واحد السيدة كتجيبهم، كومونديتهم من عندها. بالنسبة لداك les coussins ديال ال fourrure وهادو اللي جايين pailletés، هادو خديتهم من عند واحد السيدة كتجيب les articles ديال اكسيون. تقريبا خديت منها كاع les articles ديال ال décoration اللي غادي نوريكم. بالنسبة les abat-jour، هادو خديتهم واقيلا من المرجان، ما كانوش غاليين، كانوا دايرينهم يمكن en promo. المهم انا عاقلة انني خديتهم، ما كانوش غاليين. و alors بالنسبة لهاد l'humidificateur هذا الصغيور اللي حاطه فوق ال table de nuit، هذا c'est un humidificateur و en même temps diffuseur d'arômes، يعني كيرطب الجو، en même temps كيطلق الرائحة طيبه. هو فيه déjà واحد ال tube اللي دايرين فيه الرويحه، يعني ما تحتاجيش ديري les arômes، كديري غير الميها وكيبدا يطلق كي humidifier l'air بواحد الريحة زوينه. وانا خديت له معاهم، خديت له داك les huiles essentielles، خديت une boîte، انا غنوريها لكم بلاتي شويه، فيها بزاف، يمكن فيها شي 6 ديال les huiles، وكنبقى كل مرة كندير فيها ريحه. donc هذا خديته من علي اكسبريس، هو ال support اللي راني معلقه به داك les télécommandes اللي جايين في الحيط. هادوك راه واحد les supports، انا نوريهم لكم، حتى هما خديتهم من علي اكسبريس، خديت منهم بزاف، comme ça نديرهم في الدار كامله، les télécommandes ديال les télés كاملين، باش ما يبقاوش كيبقاو ديما كيتالفوا. بالنسبة لهاد les tapis هادو، خديت un trio كيكون فيهم هاد ال tapis الكبيره، فيها متر و20 يمكن ولا متر و40 على 80، وهاد les deux tapis صغار كيكون فيهم 60 على متر و20، وهذه يمكن 80 على متر و60 الا بقيت عاقلة. donc هما تريو، خديتهم من ميرينوس، حيت كيعجبوني هاد les tapis effet shaggy اللي كيكونوا مزغبين هكا، راهم غليظين، هانتوما غليظين، داكشي علاش عجبوني. donc هادو خديتهم من ميرينوس. بالنسبة لهاد الطابلو هذا اللي في الحيط، غنطفي الضو باش يبان لكم l'effet اللي كيعطي، حيت راه داك les bougies اللي فيه راهم كيشعلوا بالضو. انا نبعد باش يبان لكم، نحاول نظلم la chambre، راني حيت دايرة الفلاش، داكشي علاش ما كيبانش مزيان l'effet ديال les bougies. donc انا البنات طفيت الفلاش غير باش يبان لكم داك l'effet bougie اللي كيجي كيعطي في داك le tableau، وداكشي علاش عجبني. هذا حتى هو خديته من عند السيدة اللي قلت لكم راني كناخذ من عندها les articles ديال اكسيون. هاد السيدة كاينه فاس وكتجيب les articles ديال اكسيون، كتجيب des articles من تركيا. الا بغيتو نحط لكم ال lien ديالها. انا les trucs ديال décoration كلهم تقريبا خديتهم من عندها، حيت انسانه طيبة وكتعامل، كتعطي الكلمة كتوفي بها. donc ندوزو دابا لهاد الديكور اللي انا دايرة هنايا. هذا حتى هو كنت خديت منهم من نفس السيدة اللي كناخذ من عندها كي قلت لكم ديال اكسيون. كنت خديت من عندها هاد ال lanterne هذا بال taille الكبيرة، وكنت خديت من عندها هاد la table هادي اللي جاية فيها miroir من الداخل، هي porte-plateau. المهم كتجي بحال petite table porte-plateau، plateau avec miroir. هادشي اللي كنت خديت من عندها. بالنسبة لهاد les boules هادو ودوك les lumières اللي كاينين في قلب ال lanterne، le diffuseur، داك الديكور ديال love، كنت خديتهم من علي اكسبريس حتى هما. Le tapis fourrure aussi راه كنت خديتو من AliExpress حتى هو. وبالنسبة لل miroir خديتها حتى هي من كيتايا منين خديت l'ensemble ديال la chambre à coucher. Alors ندوزو دابا لهاد ال coin هذا. هنا بالنسبة لل miroir، الا بقيت عاقلة وقيله خديتها حتى هي من كيتايا. هاد le porte-bijoux خديتهم من عند السيدة اللي قلت لكم كناخذ منها هاد les articles اللي كتجيب لي ديال اكسيون، هما وداك le petit plateau اللي حاطه عليه les parfums. هاد les deux paniers هادو خديتهم من AliExpress، تقولي زوينين باش نبقى نجمع فيهم les parfums اللي كيبقاو مشتين ديالي وديال راجلي. وخديت aussi من AliExpress هاد les organisateurs pour les sous-vêtements، فنين، ويمكن غادي نزيد منهم حيت عجبوني بزاف، غيهنيوني من داك الروينه اللي كيبقاو les sous-vêtements كيبقاو مشتين. بالنسبة لل commode انا عجبتني بزاف حيت les tiroirs ديالها كبار، ارا ما تهز ارا ما نخبع فيها باش ما تبقاليش داك الروينه على الاقل ديال الحوايج اللي رقاقين. Donc هذا ما كان البنات، نتمنى ما نكونش نسيت شي حاجه. الا عندكم مازال شي تساؤل، bien sûr تقدروا تخليوه لي في les commentaires، انا رهن الاشارة ديالكم، على اي حاجة تقدروا تسولوني ونجاوبكم avec plaisir. Donc هذا ما كان البنات، حاولت نخلي la chambre خفيفة شويه. نتمنى تقاسموا معايا الاراء ديالكم، الا كانت شي حاجة شفتوها ما جاتش مع البيت، شي حاجة كتقترحوا انني نديبلاسيها في بلاصة واحدة اخرى اولا carrément نحيدها باش يبان البيت حسن، خليو لي التعليقات ديالكم والابتسامات ديالكم في التعاليق وغادي ناخذها بعين الاعتبار bien sûr. وكنشكركم بزاف، كنشكر كل المتتبعات اللي لحد دابا كيساندوني ومازالين معايا. Donc كنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، toujours مع une tournée اللي غادي تكون في الدار. Donc شكرا بزاف للتتبع ديالكم ونتلاقاو مرة واحدة اخرى.